السلام عليكم حبابي ومرحبا بكم في القناة ديالي لتعلم اللغة الألمانية مع WP. اليوم غادي نهضر بالدارجة بحكم أنني مغربية، فأنا غادي نتحدث اليوم بالدارجة لحقاش ما غاديش ندير درس اليوم في اللغة الألمانية. فيديو اليوم غادي يتعلق بالكيفية ديال تسجيل لأخذ موعد من القنصلية الألمانية في المغرب. بالحكم ان بزاف الاخوات طلبوا مني هذا الفيديو، فانا غادي نديرو اليوم وغادي نشرح لهم كيفيه اخذ الموعد من القنصليه الالمانيه بالمغرب. غادي ندخلوا لجوجل كروم، غادي نكتبوا google.com. بعد ما كتدخلوا لجوجل كتكتبوا اركا تيرمين غابا. تيرمين باللغه الالمانيه تيرمين، باللغه الفرنسيه رونديفو، باللغه العربيه موعد. غندخلوا لاول نتيجه عندنا Terminbereich fehlen Auswärtiges Amt. كندخلوا كنشوفوا كنلقاو le service en ligne de prise de rendez-vous du ministère fédéral des affaires étrangères Rabat. كنمشيو الفيزا ناسيونال longue durée. هنا على حسب كل شخص شنو باغي يدير في المانيا. كاين الاشخاص اللي غتمشي لالمانيا زواج regroupement familial، وكاين الاشخاص اللي غتمشي اوبير كمربيه عند عائله المانيه، وكاين الاشخاص اللي باغيه تمشي اوسبيلدونغ اللي هي تكوين مهني المانيا، وكاين الاشخاص اللي غادي تمشي ابايت عمل، وكاين الاشخاص اللي غادي تمشي ستوديوم اللي هي دراسه. في فيديو جاي ان شاء الله غادي نديطاي لكم كل حاجه شويه، طريقه باش تمشي اوبير، طريقه باش تدفع اوسبيلدونغ، وطريقه باش تدفع ستوديوم. كل فيديو ان شاء الله غادي نديطايه. كنجيو الفيزا ناسيونال لونغ دوري، كندخلو كونتينيو. هنا غادي يبانو لنا لي سيرفيس اللي كاينين. كاين enregistrement pour la liste d'attente pour les rendez-vous regroupement familial mariage. الا كنت غادي تمشي زواج هنايا غادي تدخل غادي دير كونتينيو، غادي يعطيوك شنو خصك لي زيتاب اللي خصك تتبعهم باش تاخذ ان رونديفو. اول حاجه كيقولوا لك vous recevez environ dans les 30 minutes plus tard un email confirmant celui-ci mentionne votre numéro d'enregistrement. من غادي تسجلوا تدخلوا المعلومات ديالكم كاملين، وضروري يكونوا المعلومات ديالكم صحيحه، حتى النيميرو دو باسبور. كنأكد المعلومات خصها تكون صحيحه، حتى النيميرو دو باسبور. من بعد واحد 30 دقيقه كيوصلكم واحد الايميل ديالكم اللي كيكونفيرمي لكم لانسكريبسيون ديالكم وكيعطيكم نيميرو دونجسترمون. من بعد واحد الفتره غادي توصلوا بواحد الايميل تاني اللي غادي يحددوا لكم فيه الموعد ديالكم، لا دات ديالو، التاريخ ديالو والساعه ديالو. وهاد الفتره كتكون غالبا طويله بزاف مع هاد الكونفينمون اللي راه صاري ومع هاد الكورونا اللي جاتنا. داكشي علاش راه لي رونديفو معطلين بزاف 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 بزاف، معطلين في القنصليه الالمانيه في المغرب. هنايا في التسجيل كنجيو نديرو نوفيل دات، وكيعطيوكم تعمروا لو نو لو برينون، الاسم العائلي والاسم الشخصي، والادريس الكترونيك ديالكم اللي غادي يوصلكم فيها الجيميل، وكتريبيتيوها هنايا كتعاودوا تكتبوها، وكتكتبوا لا دات دو نيسانس ديالكم امتى زايدين، نيميرو دو باسبور اللي كيكون مهم بزاف وخصكم تكتبوه بحذر باش ما تغلطوش فيه، و لو برينون اي نون دونفون موان دو 18 ans. الا كان عندك شي طفل اقل من 18 عام كتكتبي حتى هو سميتو والاسم الشخصي ديالو والاسم العائلي ديالو. الا ما كانش عندك اطفال
عاد يلاه مزوجين، ما كتكتبي والو لحقاش ماشي خانه مهمه. ملي كتكون هاد العلامه كيكون اوبليجي انك تعمري هاد العلامه. وكتكتبوا لتحت نيميرو دو تليفون. نيميرو دو تليفون، النمره ديال الهاتف ديالكم مهمه جدا باش يقدروا يتواصلوا معكم الا كانت شي حاجه. بعد كتكتبوا هذه، كتنقلوها هنايا وكتبطاو على انغيستري، وهكا كتسجل لكم بانكم خديتوا واحد لو رونديفو، وكتوصلوا بالايميل ديالو للقنصليه في الايميل ديالكم اللي كيأكد لكم الكونفيرماسيون تاع الرونديفو ديالكم بان لونغيسترمون ديالكم توصلوا به بنجاح. نمشيو في الحاله الثانيه. Enregistrement pour les étudiants bac 13,5 plus certificat B1 90 points et plus. أو هادو يعني ماشي بالضرورة أن كل شي خصهم يكونوا عندكم، أو كتكون عندك certificat B2 اللي هي 80 points et plus، ولا كتكون بورسيي من طرف ألمانيا، اولا كتكون بورسيي يعني عندك لا بورس المنحه، اولا كتكون باغي تمشي تقرا الدكتوراه او الماستر. هنا كتسجلوا فواحد لا ليست اللي هي لا ليست ا. لا ليست ا كيكون فيها التسريع. لا ليست ا كيكون فيها التسريع يعني اون فوا كتكون عندك وحده من هاد الوثائق، يعني باك اكثر من 13.5 ولا كتكون بورسي ولا تمشي دكتوراه ولا ماستر، يعني ممكن للجامعه انها دير لك تسريع في القنصليه باش يعطوك واحد الموعد قريب، ما يعطوكش واحد الموعد اللي بعيد كتبقى تستنى. هنا عاود كتبطا كونتينيو وكدير نفس العمليه. كتقرا هنايا بكالوريا افيك اون موين دو موين 14 بورس دو دي ا دي، هاد لو سيت اللي كيعطي لي بورس، ou d'université en allemand أو في جامعة ألمانيا. étudiant en thèse doctorant غتقرا الدكتوراه ديالك. étudiant qui accepte pour poursuivre les études master أو les étudiants اللي قبلوهم في الماستر. Vous êtes obligé d'apporter le document sélectionné à votre rendez-vous. مين كيعطيوك الرونديفو اوبليجي انك تدي لو دوكيومون ديالك. Si vous n'êtes pas dans la position de ce document, votre dossier sera refusé immédiatement. الا ما كنتش كتوفر على هاد الوثائق، الدوسي ديالك كيترفيزا. ندخلو نفس الطريقه كتعمروا الاسم الشخصي والاسم العائلي ولا ادريس ايميل ديالكم تريبيتيوها ولا دات نيسونس نيميرو دو باسبور. Je suis en possession d'un des preuves suivantes que je vais produire lors du dépôt de mon dossier. كتجي هنا كتبطاو كتختار واش دكتورون Zulassung zum Master. Sehr gute Ergebnisse im B1-Zertifikat oder ein gutes B2-Zertifikat oder bestandene Prüfung am Studienkollege. هنا باك 13.5 فما فوق، أو الدكتوراه أو الماستر سولاسونغ قبول في الماستر، أو كما كيقولوا قبول جامعي، يعني قبول في الماستر. زي قلت أعجبنيسا إم B1 سيرتيفيكات، يعني في سيرتيفيكا ديال اللغة الألمانية كتكون واخد B1 ب90 فما فوق، ودا ein gutes B2 Zertifikat اللي هي كتكون من 80 الفوق. هذه باش عندنا Prüfung am Studienkollege غادي نشرحها ان شاء الله في واحد الفيديو اخر. J'assure l'exactitude de l'information. كتبطاو هنا كتكونفيرميو نيميرو التليفون، كتكتبوا هاد الجمله هنا وكتونغيستريو، كيتوصلوا عاود بايميل
من بعد 30 دقيقة. نرجعو دابا نشوفو لا كاتيجوري الثالثة. اوكي، لا كاتيجوري الثالثة اللي هي ليست بي. لا ليست بي ما كتكونش متوفر على هاد الشروط كلهم، ما كتكونش غادي تقرا الماستر وما كتكونش هاد الدكتوراه وما كتكونش بورسي وما كتكونش واخد البيتس فاي بالنقطة تاع 80 فما فوق وما كتكونش واخد البي اينس بواحد النقطة تاع 90 فما فوق وما كتكونش عندك بكالوريا فيها 13 ونص فما فوق. enregistrement pour la liste d'attente pour étudiants liste B اللي بحال مثلا واخد الباك ب10 11 اللي ما يتوفرش على بورس ما ولا اللي ما غاديش يقرا الماستر ولا اللي ما عندوش دكتوراه كما قلت من قبل كيجيو كيديروا كونتينيو هنا كيكونوا parmi les élèves اللي غادي يعني parmi les listes B la liste B كديروا نوفيل دات نفس الشيء كتجيو كتعمروا لي زانفورماسيون ديالكم هنا المعلومات ديالكم كامله ضروري خصكم تاكدوا من الباسبور ما تغلطوش منه حتى حاجه ما خصها تكون غلطه لا دات دي ديبي دي زيتود كتكتبوا هنا لا دات فوقاش غادي تبداو لي زيتود ديالكم ان شاء الله. جو كونفيرم ليكزاكتيتود دو لي زانفورماسيون فورني دون سو فورمولير كتبطاو عليها وكديروا نيميرو التليفون ديالكم اللي هو ضروري وكتكتبوا نفس الشيء وكديروا انغيستري وكتوصلوا بواحد الايميل مده 30 دقيقه. نمشيو لا كاتيجوري الرابعه واللي هي الاخيره اللي هو enregistrement pour la liste d'attente pour les rendez-vous catégorie travail au pair et autres. فهاد لا كاتيجوري اللي بغا يمشي كعمل او تكوين مهني اللي هو ausbildung او au pair اللي هي مربيه كيجي لهاد لا كاتيجوري التاليه وكيبطا على كونتينيو كتبطا على نوفيل دات وكتعمر لي زانفورماسيون ديالك من جديد الاسم الشخصي والاسم العائلي والادريس ايميل وريبيتي دات دو نيسونس نيميرو دو باسبور كاتيجوري فيزا يعني اين نوع نتاع الكاتيجوري اللي انت بغيت. كاين Arbeitsaufnahme كاين الأوسبيلدونغ au pair كاين Bundesfreiwilligendienste Arbeitsplatzsuche وكاين Ausbildungsplatzsuche وكاين Sprachkurse. لا كاتيجوري اللي غادي تمشي بها Ausbildung Platzsuche يعني البحث عن مقعد في التكوين المهني او البحث عن مقعد في العمل او Sprachkurs اللي هو دروس اللغة. كتبطا على جو كونفيرم كتكونفيرمي كتكتب النيميرو دو تليفون ديالك كتكتب هذا الرمز هنايا وكتونجستري وكتوصل بواحد الايميل من بعد 30 دقيقة. وهكذا كتكونوا خديتوا الموعد ديالكم في القنصلية الألمانية بالمغرب. كنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم في القناة ديالي وبسلامة نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.